السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا هذه مبادره ديال واحد الجمعية دارتها وحنا انضمينا ليها. مبادرة جميلة لان كما كتعرفوا الناس تضل خدامه بالنهار، في العشيه داروا هاد المبادرة هذه انهم في العشية يخصوا واحد الوقيت يخرجوا يتمشوا فيه. الغرض منها انهم العائلات يعني يجيبوا ولادهم، الاب، الام، ويشاركوا في هذه الجمعية هذه. المبادرة مزيانه والهدف ديالها هو الصحة للجميع. كيف ما كتشوفوا احنا بدورنا شاركنا معاهم وعجبتنا هذه المبادرة هذه وتوكلنا على الله. كما كتشاهدوا حنا غاديين دابا تنتمشاو.